يا جماعه الجفت الذهبي اللي وليد جابها لي امبارح حلوه قوي. وانا كمان مودي جاب لي الساعه الالماس دي تحفه. دي اقل حاجه عندي. ايه ده دي حلوه قوي. بكره يا حبيبتي يبقى عندك واحده زيها. هو انت متضايقه ليه يا جنة؟ لا انا مش متضايقه، انا عايزه امشي. ندى وبيخلي بالك من كلامك قصاد جنه وايهاب. يعني اخبي الهديه اللي انت جايبها لي عشان سلامتها ما تتضايقش؟ لا مش قصدي، هم ظروفهم بس على قدهم فبيتضايقوا. طب سيبك هتخرجني فين النهارده؟ عادي. انا مش عارفه انتوا ازاي مصاحبين ايهاب وخطيبته البيئه دولت. عيب يا بنتي اللي انت بتقوليه ده صاحبنا من واحنا عيال صغيره، وبعدين طول عمرنا كتف في كتف. اوكي يا حبيبي بس دول مش نفس التايب بتاعنا. طيب هو انت ليه مش قادره تتوقعي مالك ان انا من السيده زينب؟ عايز افهم انت ليه مصمم ان احنا كل مره نخرج مع الناس دي؟ يا جنة دول صحاب عمري ومتربيين سوا. صحاب عمرك ايه؟ ده يا ابني اقل واحد فيهم راكب عربيه ب1,000,000 جنيه وانت يا عيني ما حيلتكش فاسبه. رزقهم يا جنة وربنا موسعها عليهم. طب واحنا ليه رزقنا مش زيهم؟